أولا رح أخذ نفس عميق قبل ما أبدأ. هاي جايز، مرحبا متابعين، معاكم سجود فالهالة. اليوم أنا بهذا الفيديو رح جاوب على أسئلتكم، ونبدأ بالسؤال الأول. تقول سجود فالهالة: أحبك تحبيني لين، من أكثر شخص تحبه؟ وأنا أحبك يا عمري، كتير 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 أحبك، وأحب كل متابعيني. شكرا شكرا يا عمري على هاللطافة، انتي أحلى يا حبيبتي. شكرا إلك وشكرا لكل من بشاهدني وبحبني. أنا أحبكم كلياتكم، أحبكم كتير كتير. لين قلهم أنا، قل إنك تحبني أنا. يلا قلهم إني أنا اللي أنت تحبني، مش حدا غيري. تف، أصلا ما يهمني رأيك، كلك على بعضك زبالة. تف، لا تهتموا برأيه، أصلا أنا مش مهتمة برأيه، كله على بعضه زبالة، مالي مهتمة برأيه. كسر خاطر، الله يكسر خاطرك يعني، الله يكسر خاطرك يعني زي ما كسرت خاطري يا. المهم ننتقل إلى السؤال اللي بعده. السؤال من الأنسة السعود، تقولي لي أنت حلوة وأنت أحلى يا عمري، بحبك بحبك كتير كتير، وأنت أحلى وحلوة وكتكوتة، أنت الكل. شكرا على المجاملة الجميلة. يلا ننتقل السؤال يلي بعده من أخي أحمد. قول ما لي حق بعرفك وما رح أسألك أسئلة، يعني اختصر بهالجملة. أحسن يا شيخ، بتريح راسي. السؤال التالي هو من وات كمان من أحمد. ليش لين، ليش ما تقص شعرك؟ تحب أختي ولا لا؟ وات، بس من توني قلت إنك مش حتسألني، شو صار بالدنيا؟ وات أكلنا طراسم. يلا نبتدي بالسؤال اللي بعده. السؤال هو من نورين، تقول: تدري انك تشبهين الوردة، كيف مشتركينك يزيدون بسرعة؟ هل انت تحبي بيل القزم؟ تتوقعين انا طويلة ولا قصيرة؟ شكرا شكرا على هالمجاملة، انا احبك كثير كثير، انت احلى من الورد يا عسل. ما ادري كيف يزيدون بسرعة، والله سبحان الله، اللهم زد وبارك. أنا أشكر الله على اللي وصلني إياه، شكرا يا رب، وشكرا إلكم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. شكرا جميعا. وأكيد أنا أحبه، مع إنه قزم وصغير بس أحبه، مع إنه مشاغب بس بحبه وأحسه كيوت. هو حلو صح ولا لا؟ ما أدري، بجوز أتوقعك طويلة. أنت اكتبي لي إذا كنت طويلة ولا قصيرة. في الحقيقة أنا أحب الدراسة كتير، أنا بحب أدرس، أحب الدراسة كثيرا. واللي بعمري عمري 12، واللي بعمري هم صف سادس، رايحة أصير ب13. أما قصتي فطويلة كتير، فأنا مش من المدرسة، قصتي طويلة وإن شاء الله أحكيها. السؤال اللي بعده هو من هبة، تقول: طيب اسمك وسنك وبلدك؟ اسمي هو سجود، وعمري هو 12، وظل شهر ويصير عمري 13 سنة. أنا من سوريا وأفتخر، وكل البلاد لها فخر. أحبك كثيرا. السؤال الذي يليه هو من الأرنوبة الكتكوتة. اقرأوا النص حتى تعرفون، أنا رح أجاوب عليه. ويني؟ إني مستقرة في تركيا حاليا، وقصتي طويلة. أما عمري فهو 12 سنة وزي ما قلت. أما ليش أدخل الناس؟ فشكرا يا عمري، شكرا شكرا، وأنت كمان تدخلينهم بدون استئذان. أحبك كتير كتير، أنت حلوة وكتكوتة، وأنا أموت فيكي يا عمري، أكتر أكتر، أحبك كتير.
أما ليش أحب لين ما أدري، بجوز لأنه وسيم وقوي، وما أعرف كيف أحبه لين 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 دائما وأبدا. أحب. أما أنا فأنا من سوريا. إيش قاعدة أسوي؟ قاعدة أسوي هذا الفيديو. ردة فعلي لما شفت بباتل كانت لا توصف حقا، كان جدا جدا ممتع والموسم رهيب جدا. أتمنى متحمسة ليجي الخامس وأشوف كيف صوت لين. السؤال التالي هو السؤال الثاني هو من الكتكوتة والحلوة نور شيرو زاجي. اسمي هو سجود. أنا أحب هذا الاسم وإلا لما كنت حطيت اسم غيره. عمري هو 12 سنة. أنا من سوريا. هوايتي المفضلة هي الرسم ولكني لست بارعة كثيرا. أكلتي المفضلة هي الشاورما. أنا أحبه، مين يحبه؟ لوني المفضل أزرق سماوي. أما عيد ميلادي فما أدري والله، نفسي ما أدري زي الهبلة. تعرفت بباتل لما رجعنا من تركيا، كنت أشوف أهلي يشاهدونه وكانوا يشاهدونه ويقولون عنه، فأنا هون لما تفرجت عليه هون تعرفت عليه وحبيته كثير وكان مسلسل رهيب. أما مع قصتي مع لين فأريد أن أرجع بالزمن عشان أتذكره. ذات مرة كنت أمسك جوالي وصرت أبحث كالعادة عن ضاري وما بعرف شنو مباريات ضاري، ففجأة التقيت لين بالصدفة وهيك يعني صرت أحبه وصرت أبحث عنه وعرفت إنه اسمه لين. وثاني شخصية أحبها بعد لين، أولا إني أحب لين، وثاني شخصية هي ضاري. إني أحب ضاري كثير كثير، كنت أحبه قبل ما أتعرف على لين، وأنا أحب ضاري. وصح قبل كل شيء انتهى الفيديو، وبأمان الله، مع السلامة، إلى اللقاء يا أحبابي، سأترككم إلى أمان الله، وداعا.